مع مين بتحسه فارس لعب اللعبة؟ انا مين منعت في هذيك اللعبة؟ يعني انا كنت عم باكل بهدلات بهدلات في هذيك الفترة، والله والله. ما بتعرف مين لعب مع مين، ما بتعرفوا. ف راح سوي حركة كثير. انتوا شو تتوقعوا؟ سويت هذيك اللعبة ولا انتوا راح تموتوا ضحك؟ انتوا راح تموتوا ضحك. تتوقعوا سوينا اللعبة او ما سوينا اللعبة؟ او اذا سوينا اللعبة بتتوقعوا سويناها كيف؟ بس دقيقة، بس دقيقة، حتى افسر شيء للناس على حركة المسبح من هلا، حتى يكونوا واضحين. انا عملت حركة كثير غبية وكانت على نياتي والله، عشان انا كنت اكثر واحد بعرف اسبح. انا اكثر واحد كنت بعرف اسبح بالفيلا، فاهمين؟ كنت بدي يعني فرجي حركاتي السباحيه. شو عملت؟ الجماعة كانوا لابسين مايوهات، وانا ناسي ان الجماعة لابسين مايوهات. اخذت هذيك الكاميرا وصرت افرجي حالي تحت المي، انا شوفوا شوفوا كيف بمشي تحت المي، صورت الكل من تحت، ان شاء الله ما بيعدي من اول المسبح لاخره، يا ان شاء الله ما بيعدوا هذيك الحركة. بس انا كنت عم صور، يعني شوفوني انا بعرف اسبح تحت المي، بس كنت ناسي انه في ناس لابسه مي. يا لطيف، والله كنت ناسي يا جماعة، بس كنت بدي فرجيكم كيف بسبح تحت. الله يوفقك على هالخبرية اللي بتسم اخر عند هالليل. يعني انت جاي تسمني او تخبرني، ما بعرف انت شو جاي تعمل فيني هلا. كيف بدي تورجيك كيف يعني. مرأت من حدي انت؟ هلا الباقي على الاخراج والانتاج. والله صورت الكل من تحت. والله هالقد طوله لحتى تقطع انت بثواني تصور. من المسبح لاخر المسبح وانا تحت المي، يعني كانت عندي مهارات سباحيه حلوة كثير. انا كان المفروض مهارات؟ شو هالمهارات تصور يعني؟ خليني ساكته، شو هالمهارات اللي عندك حبيبي؟ فارس مهاراتك قوية كثير حبيبي، شو هالمهارات؟ لا مو مشكلة، مو مشكلة يا دعاء، راح يشوفوا شيء ثاني هم على فكرة، يعني مو مشكلة، راح يشوفوا شيء ثاني. انت فاهمه شو قصدي؟ راح يشوفوا حركة كثير حلوة. كثير قوية. راح ينسوا حركتي، راح ينسوا حركتي، ما بظن انه راح يعدوا. بحلقة بكرة. صح، في كثير حركات كبرى. مهم. فارس، اللي بدي اقوله انه انت سندي بالفيلا وبرا الفيلا والله العظيم. بدي اوضح شغله، انا بدي اعتذر من فارس هلا قدام الكل. انا مرة فكرت انه فارس نزل حيايا وهو حاطط حيتين، وانا وصلني الصورة ففكرت انه قصده علي. بلشوا الفانزات. مو محتاج تبرري، انا بعرف انت. بعرف بعرف، بس بلشوا الفانزات انه يقولوا انه عم بقول عنك حكي ولا بلا بلا ومدري شو هيك، ونزل story على اساس. فانا طلعت وحكيت انه بوقتها ب story انه ليش انا مني حيه ولا بلا بلا ما بعرف. فانا بس حكيت مع فارس، اعتذرت منه وهو فسر لي. مش لحتى منك حتى لو تسبي ما تعرفي تسبي، يعني هذيك حتى لو سبيتي ما بتعرفي تسبي.